وأيضا نادي الزمالك أعتقد أن أكثر المراقبين إنصافا يقولوا إن نادي الزمالك عنده أحسن فرقة كورة النهارده في مصر. وده مربط الفرس يا دجيل، إن إحنا عندنا أحسن فرقة كورة في مصر. مش عاوز أخش في ضلمة ومش ضلمة والكلام ده كله، إنما العلاقات شكلها ما هياش علاقات سوية، رغم إنها سوية جدا مع النادي الأهلي، وهناك علاقات مباشرة وغير مباشرة مع النادي الأهلي. والأول مرة في تاريخ الناديين دول اللي يبقى علاقات، إن حسن حمدي مثلا في يومين أنا وهو اتكلمنا 4 مرات. في هناك توافق وفي هناك فكر وفي الكلام ده كله. انما ما زلت بقول ان المشكله خريجي مدرسه الاضطهاد في النادي الاهلي، خريجي مدرسه الاضطهاد في النادي الاهلي، وخريجي فلسفة التمييز جوه النادي الأهلي، اللي كانوا ممنوع إنهم يتكلموا على ترابيزات الاجتماعات، اللي كانوا ممنوعين من إنهم يقعدوا جنب أعضاء معينة في ماتشات كورة. الكلام ده أنا بقوله عن حضراتكم وأنا أعلم اللي أنا بقوله. فاللي أنا عاوز أقوله، فجأة لقوا نفسهم أبطال وبيتصرفوا وكأنهم ورثوا عزب. ومن ضمن العزب اللي اتورثت نادي الزمالك، يعمل فيه اللي هو عاوزه، يجي لنا فوق ويشتم في نادي الزمالك. وكان يومه اسود لمعلوماتكم، يعني كان يومه اسود. بقيت اتمسك كده من ايديا عشان اقعد، علشان ما اقومش واسيبه، لانك انت مش هنا جوه نادي الزمالك جاي بتقول لي انا عاوزك تبقى زي النادي الاهلي. مين انت؟ مين انت ومين النادي الاهلي عشان تقول ان هو يبقى زيه؟ مين؟ مين هو؟ وبعدين يبتدي بانه يلف على النادي جاي يفتش، بعدين يطلع لنا جايب شيك ب1,000,000 جنيه، ويجي يقول لك انا نفسي تبقوا زي النادي الاهلي. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ايه الكلام ده؟ ومدرسة النادي الاهلي والطريقة اللي بيدار بها النادي الاهلي على عيني وعلى راسي، انا ما قلتش لا، بس انت ما تجيش تتكلم على انت تتكلم على النادي الاهلي هنا لا، هنا لا، ما تتكلمش عن النادي الاهلي. وكانت ستحدث جريمة في هذا اليوم نتيجة انه قال هذا الكلام، وحلل للموقف صبري سراج قال لي اطلع انت وهو فوق. اولا 1,000,000 جنيه اللي اداهم لنا، وال5.5 مليون جنيه بتوع ملاعب الناشئين ده مش من جيبه، ده من ميزانية وزارة الرياضة. واذا كان عاوز ياخدهم ياخدهم، انا مش عاوز يعمل ملاعب ناشئين. اذا كان عاوز ياخدهم ياخدهم. ادانا 500,000 جنيه، مش كده يا مدحت؟ 500,000 جنيه ياخدهم، انا مش عاوز منه حاجة. انما ان يتطاول على نادي الزمالك ويهدم الاستقرار في نادي الزمالك، ويروح يقدم مشروع في مجلس الشورى للجنة الشباب والرياضة بتعديل أحكام المادة 48 اللي هي لائحة حسن صقر، وعمال يتسول رضا حزب الأغلبية داخل مجلس الشورى، ده تهريج.
ده تهريج. وانا بقول له بقى طالما انتوا هنا معانا كده وحبايبنا يعني، الراجل يخش نادي الزمالك، اللي راجل وشارب من امه يعين لجنه في نادي الزمالك. اللجنه اللي هتتعين هيتقطع رجلها. وانا عارف انا بقول ايه، انا مش بتكلم كلام كده، انا عارف انا بقول ايه. اللي هيمد رجله في نادي الزمالك او ايده هتتقطع. هتجري الانتخابات في مواعيدها. وعموما ببلغكم اخر جمعه في سبتمبر هي انتخابات نادي الزمالك.